احنا الله خلقنا البنات عندنا جسم طبيعي، ليش انا اجي اخفيه على مود حضرتك انت تشوفني اني خوش انسانه، او تشوفني انه انا يعني عود اني زينه، وترى اني ما اريد منك لا explore ولا اريد شيء، و please لا تباوع علي وانا استحي. شكو شكو؟ ترى احنا هيك البنات الله هيك خالقنا، مطينا جماليه، وهاي الزلم واحد والبنات واحد. خلاص، انتهى الموضوع. البس ما البس، explore مو explore، عندي واحد يتابعني، عندي 10 ملايين يتابعوني. هذا الشيء ايش وقت تشيلوا من بالكم، الشباب تحديدا؟ يعني please، كافي، خلص، كل واحد واحد، خلوكم بحالكم واتركونا بحالنا، لان احنا نلبس ونسوي، لان احنا هيك. يعني انا بنية، يعني عادي البس اكسسوارات، عادي البس فساتين، عادي البس، اطلع اصور، طبيعي طبيعي، حياة طبيعية. بس انت عندك مشكلة بنفسك مو بيه.